شوفوا، خلونا متفقين على شغلة، انه اني مستحيل مستحيل راح انشر لكم شغلة ما بيها فائدة لكم. هاي اني دائما اقولها لكم دائما. اولا انه اني احبكم كلش، ثانيا انه انتم كلش تحبوني وتثقون بي وتصدقون بالاشياء اللي اني انشرها، فاني مستحيل اكو اعلان من الاعلانات اللي انشرها اذا ما اخذ مدة ما تقل عن اسبوعين انه اني استخدمه، ما تقل مستحيل عن اسبوعين. هذا شرط باي اعلان يجيني، اقول لهم okay ما عندي مشكلة، اجرب المنتج اسبوعين. بعد الاسبوعين اكو اشياء لا الصراحة خلال اسبوع تبين نتيجتها، فاقول لهم انه اني خلال اسبوع اذا شفت المنتج تمام راح اعلن عنه، اذا شفته مو تمام ما راح اعلن. والصراحة ياما وياما اني رجعت اعلانات، يعني ما تتخيلون ايش قد اني.